السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اخوان، ذن الطيور تمما من جبار ابو الشربت من النعيريه. هذا عربات وهذا الحافي اللي وثقتنا هناك. وهذا الشاملي. شاملي. وهذا الفحل. وهذا الفحل اللي وثقتها هناك. وهذا الفحل. هذا الكمرلي اللي يشوفونه، هذا الكمرلي. هذا طول فكيته. من النعارية، هاي طول فكيته من النعارية. نقصت بيهن بس تك واحد. صور. نقصت من عند الفحل. وانا بخدمتكم، توثيق، اريد الفاك توثيق. لا حد يفك ويشرد. اوثق الطير هناك وارجع اوثقه هنا. اليوم وثقت غير طيور، وثقت طيور، باكر اوثق غير طيور. تحياتي للابطال. واقطع.